ده صوت عصافير الكناري بتاعتي، ما شاء الله صوتهم جميل جدا والوانهم روعه. شايفين الصوت بتاعهم؟ تغريد جميل جميل. مش عايزه اتكلم هنا كتير عشان تسمعوا بس التغريد بتاعهم ده. صوتهم حلو قوي قوي بصراحه، يعني حاجه جميله جدا. اسمعوا، اسمعوا تغريدهم كده، اسمعوا. هندخل بقى في الفيديو بتاعنا ونشوف العصافير بتاعتنا الجميله دي واكلها ايه. انا مش عايزه اتكلم كتير عشان الصوت الجميل ده ما يروحش. سامعين؟ شكلهم حلو ولونهم حلو قوي. حاجه جميله بصراحه. يلا كده ادخل الفيديو بتاعنا ونسمي على رسول الله ونشوف الفيديو بتاعنا الجميل ده. انا النهارده جبت العصافير الكناريه دي زي ما انتم شايفين كده. دول عددهم 5 بالوان مختلفه. شكلهم حلو وعجبني قوي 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 وشكلهم جميل. شايفين اللون الاصفر الكناري الجميل ده بقى الكناري دي. اللون الاصفر اللي احنا بنقول عليه اللون الكناري ده. واللون التاني ده ما شاء الله. شايفين شكلهم؟ دول لسه صغننين، مش ان هم كبار، فانا اشتريتهم كده صغيرين وهربيهم عندي. وجبت القفص بتاعهم ده، بس طبعا لسه ما جبت لهمش اللي هي البياضه بتاعتهم اللي هم يبيضوا فيها. انا حبيت ان انا اطيرهم معاهم كده. شكلهم حلو قوي بس عضوا، بيعضوا يعني. انا جيت امسك واحد كده فعضني. بس شكلهم حلو وانا حبيتهم. يعني انا بصراحة بحب الحاجات دي وبحب العصافير عامة يعني، وبحب انواع الطيور جميعا يعني. انا كده خرجتهم وهطلعهم في البلكونة زي ما انتم شايفين كده. طلعتهم بره البلكونه وهعمل لهم بقى، هدق لهم بقى مسامير كده عشان اعلقهم بقى في البلكونه بتاعتي الجميله دي، عشان العصافير دي تزين البلكونه عندي. ولونهم الجميل، بقهم صغنن قوي. شايفين بقهم عامل ازاي؟ شكلهم حلو بصراحه. انا معجبه جدا بيهم بالوانهم. سبحان الله سبحان الله، الوانهم جميله جدا جدا. ده بقى الاكل بتاعهم. هو كيس كده خلطة من على بعضها كده، بنجيبها من عند اللي هو الراجل بتاع العصافير، فاداني الكيس ده على بعضه كده. ولما يخلص هجيب غيره زي ما شايفين كده. خلطة كده على بعضها بتيجي من عند اللي هو الراجل بتاع العصافير. هفتحها واوريها لكم. دي الخلطة اهي. يعني هما 3 انواع كده على بعضهم. طبعا انا ما سالتوش دي ايه، بس انا يعني شايفاهم 3 انواع كده على بعضهم. دي بتبقى ايه؟ اكل العصافير ده يعني. بنجيب مع بعض نحط لهم بقى. لا الكيس مش هيعرف يدخل من هنا. هنجيب حاجه بقى. نجيب ايه؟ فنجان. هحط لهم الاكل بالفنجان. بيضحكوا عليا ماشي. هحط لهم الاكل بالفنجان. ايه المشكله؟ مش عارفه اطلع البتاعه دي ومش عارفه افكها اصلا ومش عارفه ادخله بالكيس كده، فانا هحط لهم بالفنجان عادي يعني. هحط لهم الاكل بالفنجان. قهوه كنا حطت لهم هنا، وهحط لهم كمان في العلافه التانية دي او في الاكله التانية فنجان خلطه. فنجان قهوه. والميه بتاعتهم دي فيها الميه اهي. كنت حاطه لهم من شويه لسه ما خلصتش. طبعا بتتغير كل يوم او على حسب ما بيخلصوا الميه. طبعا الجو حر وهما بيشربوا، على حسب ما يخلصوا بمليها واحط لهم. انا بهشهم كده علشان يطيروا، قال يعني يطيروا في القفص يعني، يتحركوا يعملوا حركه كده في القفص يعني. شكلهم حلو وجمال بصراحه. والتغريد بتاعهم ده جميل يعني. انا ما كملتش كمان يعني. هم لما بيقعدوا لوحدهم مع بعضهم كده عاملين جو ايه، حاجه بقى تانية كده، زقزقه كده وتغريد بقى وحاجه كده جميله بصراحه. يا ريت اللي يعني عنده مكان او اللي حابب الفكره او اللي حابب ان هو او اللي حابب العصافير دي، او يعني اللي غاوي ان هو يجيب الحاجات دي كده
وشكلها الحلو كده ويربيها، يعني يجيب شكلهم حلو وكمان صوتهم جميل. هو انا في ناس هتقول يعني ان انتي مبسوطه ان انتي جايبه الحاجات دي وحبساها كده وان هم محبوسين في القفص. هم ربنا خلقهم لكده، هو ربنا خلقهم انهم زينه، ما خلقهمش ان هم يعني ان هم يطيروا او في مكان تاني او صح. لو كان لهم مكان تاني ما كانش حد اخدهم، او ان هم يعني اصبحوا زينة البلكونات. ف يعني سبحان الله، هو كل حاجة بقى وربنا خلقها لمكان معين. فانا بصراحة حباهم، او دي العلية بتاعتهم. اللي حابب بقى يطلع كده يتمرجح كده او يتعلق عليها كده، واحد فيهم بقى كده اللي مزاجه عالي بقى يطلع يقف هنا بقى ويتمرجح رايح جاي. انا كنت بتفرج على واحد منهم واقف عليها ورايح كده وجاي كده بمزاج. لا دول لهم مزاج تاني بصراحة يعني. فانا حبيت اصورهم معاكم لما جبتهم، وانا دقت لهم مسمارين في الحيطة اهو، وعلقتهم بقى في الحيطة بتاعتي كده. بدأوا ان هم يقفوا هناك اهو، وكمان بيلعبوا مع بعض. شايفين صوتهم؟ شايفين بقى؟ شايفين بيلعبوا مع بعض يلعبوا مع بعض يا ولاد، ما تضربوش بعض، ما تتشقوش، يلعبوا مع بعض بس. شكلهم حلو قوي، شكلهم حلو قوي وحاجه كده جميله بتفرح بصراحه، وشكلهم روعه والوانهم جميله جدا جدا. فانا لما جبتهم حبيت ان انا انزلهم في فيديو معاكم وافرجكم او اوريكم العصافير الكناري بتاعتي اللي انا جبتها، والاكل بتاعهم، وكمان الميه بتاعتهم وشكلهم الجميل الروعة ده ما شاء الله تحفة. فانا حبيت بس ان انا نشارك معاكم كل حاجة كده بنعملها في يعني حاجات حلوة كده. فده كان الفيديو بتاعي النهاردة، عصافير الكناري والوانها الجميلة وكمان تغريدها وصوتها الروعة. حبيت ان انتوا تسمعوا وتشوفوا معايا الاشكال الحلوة دي الله، شايفين سامعين الزقزقة دي؟ حاجة كده جميلة بصراحة، يعني بصراحة جميلة جميلة جميلة. ده المزاج الناس اللي شوفوا بقى اهو ركب المرجيحة، حاجة حلوة قوي، جميل شكله حلو قوي ومنظره حلو. طلع المرجحة ونزل. فده كان الفيديو بتاعنا النهارده، فيا رب يكون عجبكم وعجبتكم العصافير بتاعتي واشكالهم الجميله. طبعا بقى لما يكبروا، طبعا هم لسه صغيرين، لما يكبروا بقى ويبيضوا كده ويطلعوا لي كناري صغننين كده، هبقى اوريهولكم واوريكم البيض بتاعهم، واوريكم طبعا الكتاكيت بتاعت او عصافير الكناري الصغننه، الكتكوت بتاعها الصغنن ده. هنبقى نعمل برضو فيديو، بس ان شاء الله يعني ان شاء الله اقولوا ان شاء الله معايا كده لما يكبروا بقى معايا كده ويبقوا حلوين كده ويبيدوا لي كده بيض صغنن ويطلعوا لي كتاكيت صغننه. شايفين بياكل في الحديد، عايز يخرج ولا ايه؟ ده كان الفيديو بتاعي معاكم النهارده، يا رب يعجبكم. ما تنسونوش باللايك والشير وسبسكرايب للقناه، ونرفع بعض كده يا جماعه علشان قنواتنا تكبر مع بعض. ويا رب يرزق الجميع وربنا يوفقكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله.